عرفتي يا اختي، ملي تجربي لي هاد الوصفه هادي اكيد غادي تجي وغادي ترحميني عليها. كتزول الكلف القديم والجديد، وكتزول التصبغات والبقع، ووجهك غادي يرجع لك مرايه. اللي شافتولك غتسولك على السر ديالو. اش كتسنى يا اختي؟ الوصفه قبالتك، خديها وجربيها وردي عليا الخبر. نتيجتها مضمونه، الاهم شي بمكونات اللي ساهلين وموجودين في اي دار. راه البنات غادي وجهكم يرجع باللار، واي وحده شافت لك وجهك كتقول لك شنو درتي ليه. المهم اللي دخل معنا جديد ما تنساونيش بالاشتراك في القناه وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد ديالي، وكذلك ما تنساونيش باللايكات ديالكم، اللايكات، وتبعوا لي حتى لاخر الفيديو. يلا هالبنات نوضوا جربوها ليا دابا. المهم بلا ما نطول عليكم نخليكم مع الفيديو.